شاب جاي يصور بمرته، بس صار شيء كلش مرعب. Kamu lagi masak ya? Masak apa? هذا الشاب جاي يصور بمرته والموضوع كله طبيعي، لحد ما مرته صاحته من غير مكان. تخيلوا راح على مرته للغرفة وظل يحكي وياها، ويا ما فر الكاميرا لقى وجه كلش مرعب، يعني من حيث الرجال اخترع وقام يحكي شغلات ما مفهومة. ويعني اذا تنتبهون على ملامح وجهه، ملامح وجهه كلش مرعبة، يعني من حيث الشخص قام يسمي بسم الله على مود هذا الجن اللي بداخل هاي المرة اللي متشكل على هيئة مرته يختفي، بس ما راح نهائيا، وحتى ظل ما عنده، يعني اكيد هذا جن 100%. تخيلوا انتم من مكانه وصار وياكم هذا الحدث، شنو اول خطوة راح تسووها؟ اكتبوا لنا بالتعاليق، واهم شيء سووا لنا متابعة، والله يحفظنا ويحفظ امة محمد.